شريكاننا كالمعتاد لصالون عافية من أستاذنا القدير أستاذ قدري محمد. شاعر أستاذنا القدير قدري محمد. هنستمع إليه النهاردة يعني مش يعني هيقول لنا خواطر صح كده؟ تمام. طيب احنا نستمع. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ودوما عودنا ان هو بيدينا كلمه او بنستمع ليه في كلمه تربويه. النهارده هنختلف شويه وهنقدم حاجه ونوع جديد جدا بما انه بقى اختلط مع الشعراء والادباء والمثقفين، فهنسمع حاجه باستاذ فضل. اكيد طبعا. بسم الله الرحمن الرحيم. بدايه احب اوجه شكر لهيئه المنصه استاذنا الكبير استاذ عوض، وطبعا استاذه الدكتوره منفى، وتحيه خاصه لحضراتكم، وتحيه اخص لعمنا الكبير عمنا دهب المجراني. شكرا طبعا بحضر ندوات وصالونات شعريه، فيبدو ان انا تاثرت شويه فعلا زي ما انت قلتي، فحبيت اكتب بعض الخواطر الشعريه وليست شعرا. والحقيقه يعني انا ما بكتبش حاجات مطوله، بكتب حاجات بسيطه انا بعتز بيها لنفسي وبخليها دايما يعني هتطول لوحدها ستاه ربنا يسهل ان شاء الله. هو في حاجه كده في البدايه بقول فيها، في ناس بتاخد ما تدي والطبع على البخل واحد، لو قابلوا واحد وحشهم يبوسوها على خد واحد. مقطوعه اخرى، ولو أني تركت صلاح قلبي لطار إليك من قفص الدروع، ولو أن الحنين له جناح لحلق نحوكم دون الرجوع، وشوقك لا يقاس بحجم شوقي فنار الشمس ليس كما الشموع. حاجة بالعامية، يوم ورا يوم وعام ورا عام العمر بيعدي، ويمر بينا الزمن ياخد ولا يدي، في ناس كتير عايشين واخدينها ببساطة، وناس كتير تانيين عايشينها بتحدي، وناس واخدها الغرور وعايشة بحماقة، تروح نواحي الجبال تقول لها تهدي، وانا مهما مر الزمن راضي بعطاء ربنا وعايش على قدي، لو عادت الايام للخلف من تاني راح اراجع الحسابات وامسح دموع الالم، ورتب العلاقات ولا اعيش في لحظه ندم، وسامح الايام واقول لها تهدي. تهدى يعني، مستعجله على ايه؟ انا لسه عاوز اعيش، العمر مش بالسنين لكن بطعم الحياه، مش كل شيء بالأساوة لازم يكون ودي. مقطوعة أخرى لو سمحتوا لي، يعني أنا اللي كنت بودعك من غير سلام، أنا اللي كنت بسمعك من غير كلام، لو كنت ناوي على الرحيل مش همنعك ومفيش ملام، لكن دموع العين معك بتقول كلام. مقطوعة بالفصحى بسيطة، وسحر عينيك فاق النور من وهج، وعطر الشفاه فاح في محياك، ملكت القلب والوجدان من وله، والبدر قد دنا منك وحياك. روحي في هواك عانقة الثريا، وشمس الدجى سطعت من نور المحيا، تدورين في فلك الجمال ولا تبالي بمن في حبك هائم ما دام حيا، فيا أملي أيرضيك اشتياقي، وعمر قد فنى من دون باقي، فأمطري قلبا محبا تائها وارويه ريا. حاجة بالعامية،
اوعى اشوفك يوم بتفكر ولا اشوفك مرة مكشر، كله فدا عيونك يا حبيبي، روق كده ولا يوم تتعكر. خلي الورد يغير من روحك، ياخد من ريحتك يتعطر. ارمي همومك، طهر يومك، كله بفضل الله متقدر. ولا يسوى دموعك يا الغالي، كان حلم ولازم يتفسر، لكن جوه ظلام الليل قمر السماء عالي وبينور. شكرا جزيلا. شكرا للشاعر القدير قدر محمد. شكرا.